Good morning. غادي نسمع واحد الصداع، ما تديوش عليه، لحقاش الا بقيت متبع داك الصداع ما نوصل حتى شي حاجه، لحقاش داك الصداع تيبقى النهار كله. So انا دابا كنوجد الفطور ديالي. كما شفتوا في العنوان، اليوم غادي يكون a day with me، غادي يكون شوية productive، ما غاديش يكون casual. So المهم، يلاه دابا وقت تقريبا شي 9:30، اللي هي بكري بالنسبة لي انا، لحقاش ولفت كنفيق حتى 12. حيت ما عمرني وصلت لهاد الحاله، حتى وليت كنفيق حتى 12 وكتجيني بان مازال باغا نعس. ولكن ماشي مشكل، نصيب قهيوه ليا my sister. اهم tool في هادشي كامل ديال اش داير الفيلم، اما راني حطيت لكم على ديال التبزيره، داكشي علاش راني دايراه. المهم، مشيت قلبت على ال support، لحقاش بقيت كنبان بحال هكاك، ما عجبنيش. قلت لكم اليوم النهار الثاني ديال la salle. So غادي خصني نمشي la salle، غادي ندير واحد الساعة ونص تقريبا. اليوم غادي نتريني الجهة السفليه. So غادي نجي من كنيت، ولكن قبل ما نرجع للدار خصني ندوز للسويقه ناخذ la dinde، سالا ليا الرز مازال عندي. و yeah، so بقاو معايا. اليوم غادي نديرو داكشي كامل اللي ما درتوش هاد السيمانة كاملة. غادي يفيض الحليب بلا حليب. انا راني فايقه مبجه، عينيا مازال منفوخين كيف ما ديما. انا تقريبا ملي كنفيق الصباح خصني نبقى واحد ما بين ساعة حتى ساعتين باش يلاه نحس براسي وليت انسان normal تيبان زوينه. By the way، هاد الصداع اللي كتسمعوا دابا انا كنسمعو كبير، ولكن نتوما غنكون قديت لكم شوية الصوت، درت ليه واحد اش كيسميوه، المهم غنكون نقص لكم ال bruit باش ما تسمعوش. كتكونوا كتسمعوا واحد شويه، كاين انا كنسمعو كبير باش كلشي تيبني حدانا، ماشي مشكل. القيمات هما وجدوا. So غادي نمشي نفطر ونرجع لكم من مور ما فطرت. ايوا يا سيدي، كنت غادي نخرج، جات البارح جمعت الحوايج ديال la salle وهما يصونيو مالين الويفي، قال لك غادي يجيو. So خاصنا نتسناوهم حتى يجيو. غادي يقادوا لنا هذا ديال الخيط، لحقاش حنا عندنا هذا، عرفتوا اش كيبان لكم، عندنا هذا اللي كتقدروا تحيدوه ولا تخليوه، تقدروا تخليوه، تقدروا تديوه فين ما مشيتو. ولكن هذه تقريبا واحد العام ونص مبقاش كيخدم مزيان، ولا كيحبس فوق ما قال ليه راسو تيحبس، ما كيبقاش خدام كاع. وفاش كنكونوا مخدمين التلفازه ما كيبقاش يشد كاع حتى شي حاجه، ما كيشد لا التلفازه لا التليفونات. So ديك 250 درهم كتلاوحي في الزبل. ايوا صافي، وخلاص فاش جينا لهاد الدار هادي ما كيشدش ال réseau مزيان اصلا. ايوا دابا درنا هذا ديال الخيط، على الله يشد مزيان، نتمناو خير. So انا دابا حيت غادي نبقى معطلة، غادي نغسل الماعن بعدا هما الاولين، وغادي نصوب واحد ال commande عندي خاصني نصوبها، خاصني نوجدها لل client باش يجي ال ramassage يديها. غادي يبان لكم صفرا بحال هكايا، ولكن راني ساده الشرجم. الشرجم ما عرفتش علاش كيديروا ليه داك الفلتر صفر، ما عرفتش كيفاش داير كيصفر الجو. واخا دابا راه الصباح اصلا كاينه الضبابه. So عندي واحد ال order غادي خصني نجمعو، وبما ان صحاب الويفي ما جاوش، قال لك من هنا ربع ساعات تكون عندكم. دابا تقريبا ساعة، غادي ساعة وربع مازال ما جاو، ماشي مشكل. هاد ال client خدات ثلاثه، خدات جوج ديال les articles، خدات واحد ال maillot. So غادي خصني نجمعهم لها باش ما نتعطلوش عليهم. وخدات هاد الكيكو الرقم ديالو 123. So شوفوا ال couleur ديالو كيفاش كيجي، so cute. انا هاد اللون صراحة ما كيجيش معايا. So كاين هاد stickers تا هما كنزيدهم من اللور. Cute. بقينا كنتسناو كنتسناو كنتسناو، في الاخر صونا وقال لك ما كايناش البواطه اللي كيدخلوا بها الويفي. So انا غادي نمشي la salle، لحقاش ما يمكنليش ناجلها اكثر من هكايا، sinon غادي نعكز عليها. صافي، هنايا جمعت حويجاتي كاملين. خديت شي حاجات من عندي لل sport. المهم هادو كنت محتاجاهم صراحه، ماشي شي حاجة زعما كماليه ولكن ضروريه، لحقاش راكم عارفين la salle والحديد وداكشي كيبقاو دوك البلايص كيضروا. donc خديت هاد les gants، اول مرة غنجربهم، ما عرفت صراحة كيفاش تكون الخدمة بهم، حيت déjà فيتا درت la salle ولكن ما خدمتهمش، وهاد البلاصة تصحوا ليا كانوا كيضروني. المهم خديت هذه اللي كتدار في اليد في الرجل، ما عرفتش الصراحة كتسمى، المهم باش تخدموا رجيلاتكم. وخديت هاد الشورت تيجي بحال هكا، so cute صراحه، ال qualité ديالهم زوينه، كما عارفين حوايج شي اصلا كيكونوا حوايج زوينين. So yeah، انا بين exercice و exercice كيجيني واحد العطش خيالي، donc كنسالي كنشرب. ديت هذه ديال لترو، ما غاديش نعمرها باش ما نديهاش ثقيلة حتى تما ونعمرها ان شاء الله. So دابا ديال بصح let's go. I really wanna tell you what you mean to me, but I'm afraid our story will end. Weighing all your dreams against reality. جيت للدار دابا، يلاه دخلت، شفت شعري صراحة خاصني ندير الفوطه ولا الدرة لحقاش كاين واحد البرد في شي شكل. وخديت la dinde، حشمت الصراحة نصور، غتشوفوا في اللقطة اللي قبل اصلا دخلت واحد البنت la salle وصافي، ملي كيدخل شي حد ولا صافي ما كنقدرش نقول حتى شي كلمة اخرى. داكشي باش انا غادي نقضي شي غرض دابا دغيا دغيا، غادي نجي نطيب، غادي ندير la dinde والرز. So بالنسبة للرز انا كنعبر بهذا، donc هذه عامرة هي الحق ديالي وكتكفاني، بعض المرات ما تقدرش نكملها mais كنكملها باش نزيدو شوية في الوزن، كنديرها في القريعه. Okay، نديرو بحال ما وقع والو، كندير الماء بحال هكا وكنخلط باش كاع داك النشا اللي كيكون وسط منها كيخرج، نشا ولا ما عرفتش شنو هو داك المادة البيضاء. دابا غادي نصفيها وغنعاود عاوتاني ندير لها الماء. صافي غادي نخليه يتسلق حتى يطيب. دابا غادي نغسلو مزيان. بالنسبة للدجاج كندير ليه شوية الملحة، كندير ليه سكينجبير مابقاش بزاف، شوية د البزار، وما عنديش الحامض غادي ندير ليه غير الخل، غادي نكثر شوية حتى هذا ما مجهدش. غادي نزيد لهم شوية القزبر والمعدنوس، وهاد الثومات هادو غادي نبزعهم. موالفه كنزيد معاه الموطارد، زعما ما لقيتوش، لقيتو بساله ليا ماشي مشكل. هي ما كتعجبنيش تكون كثيرة بزاف. دابا حيت كيلو ديال la dinde درت معاها تقريبا 3 الفصوص كبارين وحده صغيرة، نخلطهم مزيان. دابا صافي، دابا راه تشرب، غادي ناخذ غير شي قطع هكايا اللي غادي نطيبهم دابا، والشي الاخر غادي نخليه في الثلاجة باش يشرب مزيان، عاد باش نقسموه ونحطو في ال congélateur. واحد شوية ديال الفلفله وشوية ديال ال maïs كيعجبوني الصراحة، donc غادي نزيد عليه هادو وغادي نزيد عليه باش يتشحر، حيت هادو دغيا كيطيبوا déjà مقطعين واجدين. تتمزج شوية ديال المليحه غادي نزيدها دابا. هنايا الرز راه قرب يطيب، غادي نخليه حتى ينشف شوية من الماء. كنعكس الصراحة نبقى عاد نقلب على فين نصفيه، عرفتي في واحد المد الجوع ما يمكنش خطير، فاش كنجي من la salle تنحس براسي فيا واحد بزاف د الجوع. وعاد راني قبيلة كليت واحد الشهديه هي اللي شوية شدت ليا الامور. غادي نشوف هذا بدا تيطيب شوية، غادي نزيد عليه شوية د la crème، كيعجبني مع la crème، وغادي نزيد ليه واحد شوية ديال la sauce soja وصافي. غادي صافي انا هنايا درت هذا الروز، درت فيه شوية زيت البلدية، شوية الخل، الملح والبزار، وشوية ديال كيقولها ديك الحارة، فلفله حارة وصافي. غادي نخلطهم دابا كاملين، كيجي بحال الشلاضه. وغادي ندير فوق منهم هاد la dinde وفلفله ومايس. اخيرا جا وقت الماكلة. شوفوا الماكلة ديالي شحال جات cute وزوينه صراحة. انا هذه اكثر اكله كتعجبني. So غادي نقول بسم الله، نبدا ندوق هادشي كيفاش جا سخون. هائل. La dinde اللي ما عرفتش واش غادي يكون بنين، حيتاش شفتوه ما زعما ما تشرملش بزاف باش جبتو وطيبتو. So غادي نشوف كيفاش جا. بسم الله. جا واعر، واخا ما تشرملش بزاف جا بنين. كنحاول ما امكن هاد الايام ما نهضرش وانا كناكل، باش كنحس بحال كيدخل الهواء للداخل مع الماكلة. غادي نتاكي ال second order ديال هاد النهار. So انا نبدا. Mais هذا ما غاديش نسدو حتى يقرب الوقت ديال la livraison، على حسب لا تبغي تزيد شي حاجة ولا هذا. غادي نخليه واجد ناضي باش ما نبقاش عاد كنخربق. نلصق هاد stickers هنايا. ودابا من بعد وقت اللي البرد لبست حوايجي، لبست تريكو والسروال، لحقاش الكسوة اللي كنت لابساها قبيلة كانت شوية خفيفة على هذا الجو. صراحة قتلني البرد ديال السطح، قلت لهم نلبس هادشي حسن ما نصدق مروحة. دابا غادي ندير skin care ديالي. خلاص نتوما راكم عارفين شحال هادو انا كندير غير هذا. مؤخرا جربت واحد la crème واحدة اخرى تقريبا هادي واحد الشهرين بحال هكاك، وصراحة عجبتني، ماشي ما عجبتنيش، زوينة la texture ديالها وكلشي، ولكن حسيتها شوية ثقيلة على الوجه. ولكن هادشي كامل هي انا صدقت من منتوجات راكم عرفتوا. So غادي نساليها وغادي نحط داكشي. اصلا ما بغيتش نوريها لكم دابا، كاين حتى شي فائدة منها كاع الحالات ما غنشريوهاش. حتى غادي غير نستعملها ومن بعد غادي نحيدها. المشكل هو انك حتى تشري الحاجة عاد كتبان لك بانها راه ما خصكش فيها. صافي انا كيف ما ديما عارفيني كندير حاجة وحده ما كنكثرش على وجهي بزاف، خصوصا ان هاد مؤخرا ولا كيبان لي هنا حبيبات هنايا سكنوا مشاو وعاودوا عاوتاني رجعوا. غادي نديرو شوية ديال الالوان نبانو شوية بحال هكا. صراحة انا كاع الايام ديالي زعما كيمشيو غير بحال هكا، كنجلس غير في الدار ما كنخرجش. كنتش ما كنصورش بزاف حيت ما عنديش ما نصور، لكن قلت اللهم نصور هكايا ولا والو. كاين خلاص هذا ديال SHEGLAM كيجي بحال هكا so cute وكيجي خفيف تا هو على الوجه. وغادي ندير غير هاد ال gloss كيجي تا هو خفيف بحال هكا. هذا خديتو من SHEIN، كان pack فيه 3، انا خديت هذا. نجمع شوية شعري نخليه هكا. شوف كيفاش غيجي، واش يجي زوين ولا خايب. I think it's cute. مع بقيت يلاه شريتو من السوق. دابا عندي واحد الخدمة، غادي خصني نمشي نصور واحد ال product بهذا التليفون هذا اللي كنصور به. Donc ما غاديش يمكن لي نصور لكم شنو كندير، حقاش به كنصور. So yeah، نتلاقاو في الليل ان شاء الله. نقدر ندير شي حاجة في الليل maybe. صراحة مش هي نمشي ناكل الكبال، ولكن ما عرفتش واش غادي نخرجوا ولا لا. عارفه الظلام، بغيت نوريكم هاد القليب ديالي فاش كيدخل للظلام كيولي زرق بحال هكا، كيولي في حال فيه الضو، و فاش كنخرج كيولي عادي. يلا بيت. مؤخرا اكتشفت واحد الحاجة اللي انا عارفه المغاربة كاملين كانوا كيديروها، ولكن انا اول مرة نشريها، اول مرة نجربها، هي هاد العكار هذا اللي كيكون في السويقه. ما عرفت صراحة واش مزيان ولا ما مزيانش، ولكن عجبني اللون ديالها. خصك دوز غير مرة واحدة. ترى كيولي اللون ديالو بحال هكا. Falling to pieces in my room. Are you coming over? That's cool. I could use a little something to do. غادي خصني دابا نمشي نتعشى وتسالى النهار ديالنا. هادشي اللي درتو هاد النهار هذا صراحة ماشي كاع النهارات كيدوز بحال هكا، mais هذا داز بحال هكا. غالبا ما غاديش نقدر نصور لكم لحقاش هما déjà بداو تيتعشاو. So كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى تكونوا انجويتو معايا شي شوية. See you في فيديو جاي ان شاء الله. Bye. I did what I supposed to. There's nothing left for me to.